السلام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ اش كتعاودوا؟ نقادوا الكاميرا. لاباس عليكم؟ ما ديوش هادشي مكمش هكا حيتاش في الدار و هكا، يعني لابسه داكشي خفيف الضوني وداكشي. وبما انني نفتح معكم الكاميرا لبست عليا، لقيتو هدايا حدايا لبستو. المهم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ هانيين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. غبت عليكم سيمانه وانا غايبة عليكم، ماشي الخاطر، الخدمة خداتني منكم، ما عندي ما ندير، ولكن ماشي مشكل، كنجي وكنجيب معايا الجديد. نتمنى لكم تكونوا بخير وعلى خير. بعدا اول حاجة قولوا لي كي جاكم هاد des reflets بحال هكا؟ كي جاوكم؟ بغيت نغير le look هكا، درتهم تقريبا هادي شي 10 ايام ولا هادي، وكي جاوكم؟ الاغلبية يقولوا جاوكم زوين. انا درتهم على هاد الطريقة هكا باش كيف ما درت لشعري يجي زوين، شفتوا؟ المهم، كنتمنى لكم تكونوا بخير وعلى خير. فيديو جديد، نهار جديد. اليوم جيتكم فيديو نشاركو معكم نهار اللي مميز. اليوم الافتتاح ديال الصالون وقلت نشاركو معكم. وغادي بالنسبة للناس اللي بغات تجي تصايب في الصالون مرحبا بكم، غنخلي لكم الموقع، البلاصة ديال الصالون فين جاو. المهم، كاع المعلومات غادي نعطيها لكم في هذا الفيديو. وقلت نشارك معكم هذا النهار هذا. الافتتاح غيبدا مع 6، دابا 4 ديال العشيه، وانا خصني نوجد نمشي قبل الناس، خاصني نمشي نوجد راسي، وقلت نشارك معكم هذا النهار هذا. المهم، اول حاجة déjà شعري انا منشفاه، وجهي ما ماشي من داك النوع اللي كندير الماكياج، غير l'écran وحجبان من داكشي gloss خفيف وداكشي، mais ما عرفت شنو غادي نلبس، انا عاد نشوف شنو غنلبس. المهم، نتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وخليو لي like والاراء ديالكم في الصالون كيفاش جاكم. المهم، عطوني يعني الاراء ديالكم في التعاليق، خليكم معايا. المهم البنات، اختاريت نلبس le noir. غادي نلبس هاد الشوميز ديال الساتا في ال noir باردة، وهاد السروال حتى هو، هاد السراول اللي ولاو دابا عراضين حتى هو في ال noir، وغندير فوق منهم هاد الكيمونو هذا، ولا كل واحد كيفاش كيسميوه، الدراعيه اللي الثوب ديال هذيك المبره الرقيقة ونازل، يعني بارد ماشي سخون، وفيها الطريزات في البرونز، وهانتوما غتشوفوا. انا رجعت لكم البنات من بعد ما لبست هاد الشوميز هادي ديال الساتان باردة كما وريتها لكم. بغيت نوريكم اللبسه كاملة كيفاش كتجي، ودرت عليها هاد الدراعيه هكايا كتجي اللي ولاو دابا كيجيو هكا محلولين، هانتوما مع السروال هكذا، ودرت الشعر طارف ودرت الدراعيه بحال هكذا ولبست ساعه. الشعر ضارب فيا بزاف، voilà، درت الساعة بحال هكا حتى هي في اللون ديال البرونز وهكا صافي. وغادي دير سنيطله شوية عالية، وشعري خليته بالنسبة للمكياج باش نوريكم في الشمس، مكياج هكا nude وبارد في نفس الوقت. درت غير gloss شوية ديال، المهم شوية البارفان وصافي، هانا واجدة. بالنسبة للحلقات بحال هكذا، شوفوا الحلقات. المهم، داكشي عزيز عليا داكشي يكون خفيف وصافي. ف شعري ما عرفتش ندير ليه هكا ولا، المهم يلا هم معايا. نسيت ما وريتكمش وال sac هكا حتى هو في البيج، بغيت نبقى غادي على نفس هكا style، ما نبعدش على les couleurs بزاف. المهم، يلا هم معايا. بالنسبة للصالون البنات، لقيت العيالات هبطوا لتحت لعند دقيقيه، وقلت نستغل الفرصة وندير لكم دويره هكا في الصالون. انا متقله الفيديو لانني كنت صورته بسرعه، فما كنتش غتكون واحد الشوفه على الصالون في خاطركم. المهم هذه هي الدخلة ديال الصالون. هاد الجهة كاينه مختصة غير ب la coiffe، هاد الجهة هادي. وكما كتعرفوا ان الصالون راه جا كما قلت لكم جا في ال centre حدا ال rond-point ديال الحراتي، مقابلين مع سفير من المكياج. غنخلي لكم مجموع المعلومات والرقم في صندوق الوصف، اللي بغى يجي مرحبا بها. بالنسبة لل centre فهو الحمد لله كاينه les produits زوينين، ال qualité باش كنخدموا زوينة بزاف، فاللي غادي تريح ال client وغادي تناسب ال client ان شاء الله باذن الله. فحنا دائما كنقلبوا على الراحة ديال الزبائن ديالنا، هادشي هو اللي كيهمنا. المهم كما كتشوفوا معايا راه الشارع كيبان لكم، هذا راه الشارع الكبير فين كاين بلاكه ديال الطوبيس رقم 12 اللي كتكون في ال rond-point ديال الحراتي. راه يبان لكم بنك الشعبي، حنا مقابلين مع البنك الشعبي، يعني الموقع باين بزاف. المهم هنايا سمحوا لي متقله الفيديو بزاف باش نهضر لكم شوية على الخدمة ونهضر لكم شنو كاين في الصالون والبرومو اللي غادي نديرو ان شاء الله. المهم هنايا البوفي اللي شاركت معكم. المهم كما قلت لكم هاد الجهة هادي كاينه فيها la coiffe، وهاد الجهة هادي غادي تشوفوا معايا فيها l'esthétique اللي كل ما يخص ال gel وال permanent وال manucure وداكشي. والجهة الاخرى اللي غادي نوريكم étape étape اللي كتخص هي البيديكور وما كيخص ب les ongles. المهم البنات كما قلت لكم ال centre اللي دائما الحمد لله دائما كنبغيو نلعبوا على النظافة وال qualité ديال الخدمة و les produits يكونوا professionnels، اللي الحمد لله ما كيحشمناش مع ال client. ف غادي غنخلي لكم جميع المعلومات في صندوق الوصف، فسارعوا في انكم تجيو، لانه دايرين des promotions اللي زوينين بزاف، كل ما كيخص protéines، le gel، l'épilation، les cils. فدايرين جميع كل ما كيخصو التجميل فهو دايرين حنا فيه promotion. المهم كنتمنىكم الدعم منكم، تشجيعات منكم، ونتمنى الفيديو يطلع من العدد من اللايكات ويستافدوا منه كاع البنات ويتبارطاجا، باش هكا تجيو تستافدوا من هاد العروض اللي دايرين ليكم. نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله، وان شاء الله غنبقى نشارك معكم هكا ان شاء الله باذن الله حسب الخدمة ديالي، نبقى نشارك معكم هكايا الخدمة ديالي. ومهم فما غاديش نبخل عليكم واخا كيكون عندي الضغط في الخدمة بزاف. المهم كما كتشوفوا معايا الخدمة او الصالون فهو نقي الحمد لله، وداك الشيء مرتب كيف ما هو. يعني دائما حنا كنقلبوا على الراحة ديال ال client يكون مرتاح، هذا هو الاهم. كما كتشوفوا الصالون متسع وكبير فغادي ترتاحوا فيه. فنتمنىكم تزورونا في صالون ازيد اللي كيتواجد في مدينة القنيطرة، شارع محمد الخامس بالضبط، حتى حدا ال rond-point ديال الحراتي، مقابل مول المكياج السافر او مقابل البنك الشعبي اللي جا في محمد الخامس. كنتمنى نكون نعت اللي قدرت نوضح لكم اكثر. فنتلاقاو فيديو جاي ان شاء الله. بسلامه عليكم.